طبعا قبل لا يبدأ الفيديو احب انوه على شغلة بسيطة، انه الفيديو هواي تأخر بسبب انه حرفيا الذاكرة مال جهازي كلها كانت متروسة، بالقوة حصلت ذاكرة، يعني مسحت كم شغلة وقدرت امنتج الفيديو وارفعه لكم. بس خليكم الفيديو. السلام عليكم، شلونكم شباب، شو اخباركم؟ وياكم انا رجعتكم بفيديو جديد وبحلقه جديدة، ومثل ما تشوفون اليوم ويانا ماينكرافت رجعت من جديد. طبعا راح نسوي تختيم ان شاء الله، حنختم ماينكرافت. قبل ما يبلش الفيديو حبيت اقول لكم كل عام وانتم بخير. طبعا لحد الان احنا ما دخلنا بالسنة الجديدة، هسه الساعة تقريبا بالدعش واثنين وعشرين دقيقة، يوم 12، يوم 12 شنو العفو، يوم 31 شهر 12 2023. بعدنا ما دخلنا السنة الجديدة، الساعة بالدعش واثنين وعشرين دقيقة تقريبا 24. حبيت اقول لكم كل عام وانتم بخير، وان شاء الله يا رب سنة خير وكلها فرح وما تشوفون حزن بهاي السنة ان شاء الله. انا بهيك مواقف ما اعرف حبيبي والله اكيد وصلت لكم الفكرة. خلونا نكمل، خلونا نبلش. طبعا سويت عالمين، عالم اسمه ونسا وعالم سميته ايجورد، اللي راح نختمه ان شاء الله ايجورد. طبعا دخلت للعالم، فرفرت شوية، لقيت اكو كهف كلش اسطوري، قلت هذا الكهف ما ادخله الا وانا اصور. فسويت عالم ثاني. العالم الثاني دخلت هم راح لكيفنج، حصلت بيه اشياء كلش اسطورية، راح اعرض لكم اللقطات هسه وشوفوا ايش حصلت. المفروض هسه انه خلصت اللقطات، طبعا اللقطات كلها بدون صوت، وبما انه هو العالم للونسة ف 3 ستاكات انشانتنج جولدن ابل، جولدن ابل مطورة، ف يب عادي، هو للونسة هيك بس انا العب واتونس بيه. والعالم الرئيسي ايجورد اكيد ما راح استخدم بيه الكريتيف، وراح ان شاء الله نختم ماينكرافت بهذا العالم. خلوكم ويانا. كلية ماينكرافت الجميلة ماينكرافت. اتمنى ما ميت لان كان اكو سبايدر قريب من يمي قبل لا اطلع اخر مرة. يلا ولك يلا. ننتظر انتظار جميل جدا. ليش ما ننتظر اصلا؟ ايش عندنا ناس فارغين ليلة دخولية 2024، قال ليش ما اصور؟ اوه حبيبي والله، حبيبي والله. سبايدر معفن. شنو هاي؟ كمان مين؟ عاد خل اراويكم الكهف من فوق. يلا منا منا منا، خل اجي لان سبايدر حلو. السبايدر طاح. يا رب يا رب. هذا الكهف مثل ما تشوفون كهف اسطوري. فاش كبره من هناك اكو هواي اماكن حلوة، يعني حلوة شنو اقصد، هواي اماكن كبيرة وبي تفرعات كلش كبيرة. الكهف اسطوري، حرفيا اسطوري. بس قبل لا ندخل خلينا نجمع كم شغلة. والرحلة الكهفية مو هسه راح ندخلها. يعني ما ادري، اشوف بهاي الحلقة اذا قدرت راح ادخلها، واذا يعني نروح رحلة كهفية، واذا ما قدرت so nope، خليها على غير حلقة. هسه خلينا نجمع موارد، خشب، هاي السوالف. بس خل اطلع، ولك طلعني. okay، achievement ال sugar. اوه، هاجمونا الزومبي. هاجمونا الزومبي، هاجمونا الزومبي. اوه، حبيبي والله، حبيبي والله. يا ناس، يا عالم، الحقولي. باع ال mob، هذا الزومبي زعطوط. شلونك زومبي زعطوط؟ zombie baby zombie انت. oh shit، لا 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 لا. بركة الله ما ضيع، يا رب ما ضيع يا رب. أوه. nice. ليش ال map ملقلق؟ okay، اتوقع اذا ما خانتني الذاكرة يعني الكهف بهذا الاتجاه. اتوقع راح اسوي لي هيك مكان صغير قريب على الكهف حتى ما اضيع، بس يا رب القاه. هسه زومبي زعطوط، كلب حقير، حيوان. منو انت الخاطر النجف؟ منو انت؟ منو انت؟ منو انت؟ شنو؟ انا وين دخلت اصلا؟ ولك طلعني، طلع لك creeper يا ولد. تونا راجعين والله، يعني بدايتها هيج حلو. هذا شنو؟ كيف وقف؟ والله نفرفر، والله جميل جدا. شو كيف؟ شي صوبة. حمود، حمود. okay، وصلت، وصلت، والله وصلت. وال creeper كالعادة موجود. ما اتوقع يقدر. وخر عني، وخر عني creeper كل و اوه، والله مشكور، تصدق فجرت لي المنطقة، هسه اقدر اطلع براحتي. okay، هيجي نبني لنا شوية هنا وهنا ونطلع. okay، خلينا ندور على الكهف. رحلة التدوير على الكهف. يا اخي والله حرام. اي هذا توقع، شنو توقع؟ هو اكيد هو. yep، هذا ويا هذا يا هذا يا. so مبدئيا خلونا نجمع خشب ونسوي crafting table و tools وهاي السوالف، ونبني لنا بيت هنا قريب، بيت تسليكي مجرد حتى ما نضيع موقع الكهف يعني، او ننام هنا. هسه هاي شفت خرفان بالطريق، so nice. okay، خلينا نسوي هذا الخشب نحلله. come on man، عوف ال achievement هسه لك يتحلل. come on. okay، crafting table كلش حلو. هنا نسوي لنا stick ونسوي سيف ونسوي لنا axe، كلش جميل، fantastic. okay، crafting نعوفه هنا ونجمع خشب، خشب جميل. okay، يا خشبة اشبع داتج. حلو، اجتي. okay، صارت ويا نجمع بعد خشب، نجمع بعد خشب. yep، لان يعني اريد اسوي لي بيت شوية، يعني شوية كبير. okay، قلنا بيت تسليكي بس شوية على الاقل انه يكون كبير يعني. okay، بعد خشب، بعد خشب، اريد هواي خشب، يعني stack يجوز خشب محلل، لان اذا ما محلل راح يسوي لي يمكن 3 ستاكات هيك شي اتوقع. خلونا نشوف بعد. حلو. طاحت شتلة، ما الوح. وين راحت شتلة؟ هاي شتلة ما احتاج اصلا، انا بنص غابة شو اسوي بالشتلة اصلا؟ هاي جتني. Okay، هذا نحطه هنا ونحلل كل هذا الخشب ونشوف ايش قد راح تصير الكمية. Okay، تحلل يا معود. اصعد التلاخ. حلو حلو، يلا يلا تحلل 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 يا خشب يا بعطوط، ولك تحلل. خراب وانه هذا ليش يعلق هالقد؟ Okay، stack stack، يا جتي بالعدلة stack. خروف هذاك هم خروف، لا خروف، لا خروف خروف. هل تفكرون فيما افكر فيه؟ نعم نعم. Okay، هاي طانة، مشكور مشكور. وتعال اتهم، جدا مشكور. هسه لازم ندور لنا على خروف ثالث، خروف ثالث. تعال انت، تعال يا كلب، تعال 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 يا كلب. Okay، 3 صوف. وعندي انا خشب، so حسوي سرير. تعال اتهم، لحم لحم، تعال بقرة ما ادري شنو. المهم okay، نروح نسوي لنا سرير ونسوي لنا مكان، يعني بيت او شي. شو السالفة؟ سرير. Okay، وهسه نسحب هذني ونسوي، وين نسوي؟ يعني نسوي هنا هيجي، هنا هنا هيجي. ماينكرافت شنو هاي؟ وايه ده يا عمي؟ في ايه؟ وانتو مين ونحن مين؟ وهو ايه الاشعار اللي جاني ده؟ يلا اتوقع stack ما يكفي. Yep، stack مستحيل يكفي، اذا هو بس على الاطار وراح يخلص. حبيبي والله كلش حبيبي. ها شنو هاي؟ يعني الا تغلط، ما تقدر، انت انسان ما تقدر الا يغلط. Okay، وهاي نكسرها هيج وهيج ونجي منا منا. Okay، هيج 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 وهيج هيج هيج. ما ادري شو التصميم الغريب، بيت بالطول. I don't know، I don't know، it's ما ادري شنو. Okay، خلونا نصعد شوية، نصعد شوية. شنو يا اخي ليش تغلط يعني؟ Okay، نصعد نصعد. Okay، هالقد كلش كافي. وهاي هم. طبعا شباب بيت تسليكي، ادري انه غريب ما ادري شلونك، يعني فهمتوا قصدي، غريب ما ادري يا اخي، بس تسليكي، تسليكي مؤقت، مجرد بين ما نضبط نفسنا، نجيب لحم، هاي السوالف، ننام، يعني بيت تسليكي بس. اول 3 حلقات، حلقتين اتوقع، وراها ننقل نسوي لنا بيت اسطوري. نكمل تكسير بالخشب. نايسين. Okay، على الاقل بهاي الحلقة خل اكمل البيت و اسوي لي full tools، يعني pickaxe او هيك شي. نكمل تصعيد بالبيت. تصعيد التلاخ. أوه، الشجرة بعطوطة سدت علينا الطريق وخلتنا نغلط هواي. نكسر بعد خشب، نكسر بعد خشب. طبعا قاعد اشوف هناك هواي حيوانات. So هاي المنطقة يعني كلش حلوة. اتوقع راح اسوي هم حظيرة اذا قدرت بهاي الحلقة، اسوي لي حظيرة واكاثر الابقار. اذا لقيت بقرتين اكاثرهن، وخروفين هم اكاثرهن. سوي لنا food لا نهائي. كمل تكسير الخشب البعطوط اللي ما ادري ايش فيه، كل ساعة وخلاص. باع شكل البيت من برا. يا اخي بيت غريب، بس يلا مثل ما قلت لكم ترى مجرد البيت تسليكي بس اول حلقة او يا حلقة، بس اول حلقتين بين ما نروح للرحلة الكهفية حبيبي والله ننتقل اكيد، مستحيل ابقى بهذا البيت الغريب. يلا ولك تحلل يا اخي، اكثر شغلة قاعد. يلا ولك. Okay، هاي ليش هنا بانين وحدة؟ كل خشبة الان مهمة جدا. Okay، هاي نكملها هيج ونصعد هنا، نصعد نسوي على 3 shift وابني ابني ابني ابني، كلش حلو. ابني ابني، هاي اتوقع هاي لا والله ما تكفي، ابالي راح اقول تكفي، بس انا مسوي البيت شطولاته. تمام man. Okay، نكسر خشب. كم مرة كسرت خشب بهذا الفيديو؟ والله هواي. نكمل نكمل. Okay، خلصت هاي الشجرة. Okay، هاي المرة اخيرا ما علق، تحلل بسرعة. Okay، طبعا هسه غلقنا المكان كله. راح انزل من برا واشوف لي مكان زين اسوي بيه فتحة الباب. بس لحظة، ليش اللعبة قاعدة تكرش؟ شو السالفة؟ ولك ليش كرشت؟ يا اخي هذا التعليق والتقطيع ما يصير الا من اصور. من لعبت بهذاك العالم مال ونسة ماكو ولا تقطيع. Okay، خلي اسوي الباب منه من هاي الجهة، شي هنا. نكسر. حلو، كسر ال axe. جميل. انت ايش بيك صافن علي؟ ايش بيك؟ اي ايش بيك صافن؟ ليش تدفع يا كلب؟ ليش تدفع؟ طب البيت، طب طب، حقير حيوان. يلا سوينا باب، بابين على السريع. Okay، where is the door؟ اين هي الباب؟ دقيقة، هذا هم. Okay، هاي سوينا. ليش دعوة 3؟ شو السالفة؟ همجة همجة. حطلنا باب هنا وباب هنا. Okay، وهذا السرير خليه هنا. ولك نام. Okay، خلينا نجيب ال crafting. وطبعا السقف، هسه راح اكمله. أوه، الباب جاب هنا. الباب جابه هنا. باع ال creeper، كركريبر كلب. الباب ما اريدها، خلوها لكم. وبطلت حتى السقف مو هسه راح اسويه، السقف حسويه باكر الصبح. خلنا ننام، اريد انام لا يجيني الكركريبر يخرب ام الخطة. Bed is. 2 4. شنو يعني؟ والله جيبه. What؟ ولك اريد انام، دنيا ليل، شكو بعد؟ ما ادري شنو. اتوقع عرفت السبب. يا كلب، واقف لي بالباب، شو تريد؟ شو تريد؟ تعال تعال، اقول لك تعال تعال يا كلب، يا كلب، ابلع ابلع ابلع. يلا ولي، خلينا ننام، يلا. لبسز ناس ما تجي الا بالعين الحمراء، شو اسوي لها؟ Okay، 0.6. Okay، كلش حلو. نحط ال crafting هنا ونكمل بناء السقف الجميل. So الا اغلط بالبناء، ما اعرف يا اخي. So اروح اجمع خشب وارجع لكم، لان السالفة مطولة، كلش كلش مطولة. Okay، طبعا رجعت اخيرا وجمعت هذا العدد من البلوكات اللي ما محلله، 30 بلوكة. So نشوف ايش قد راح يصيرن ويا اللي عندي، 9 كانت من اللي عندي. So خلونا نشوف كلهن ايش قد راح يصيرن. Okay، هاي stack، قبطنا ال stack. حلو، ستاكين ستاكين وبلوكة، اتوقع كلش كافي. Okay، طط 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 طط. اوه nice. مفروض اخلي كم بلوكة ما يعني ما احللها، اسويها فحم حتى اسوي شموع، بس شجرة هواي، شنو المشكلة؟ طط طط طط، وهذا النهم درد درد. Nice nice. الا اغلط بكم بلوكة، كم مرة غلطت بالبناء بهذا اليوم؟ Okay، هذا النهم وهاي وكملنا، المفروض عرفت من الضوء. So هسه خلونا نسوي صندوق، ولا الصندوق شو اسوي بيه؟ اصبر شوي نرتب ال inventory. هذني نصعدهن هنا، وهاي ما احتاجها، هاي ما احتاجها، هاي ما احتاجها، هاي وهاي، خلي بس هذا وهذا. Okay، خلونا هسه بما انه كملنا السقف، ليش ما نسوي حظيرة؟ Okay، هاي تصير من ستيكين وخشبتين. نسوي ستيكات، stick stick، وين مكان ال stick؟ هذا ال stick. نجيب لنا كم ستيكاية؟ 17، عدد جميل. وهسه نجيب، okay، 27، 27، يعني 27، زين زين. Okay، خلي الحظيرة هنا قريبة شي لزق. شوي خل نعدل هذا، نقصه، نرتب المكان يعني. Okay، كملت التكسير مال dirt، وهسه نكمل. واخر ولك واخر، شوف هذا فادني ال dirt يا اخي. شنو انت تريد تدخل بالحظيرة قبل لا تكمل؟ ترى بعدني ما مكملها والله. تكمل وتعال بخير وتدلل. Okay، خلينا اسوي باب. الباب شلون تصير؟ خليني اشوف الباب، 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 وين الباب؟ شوف، اتوقع، لا مو اتوقع. ايش يا اخي صير، يرحم لي امك صير. هاي الدور يا اخي، هاي المعاناة بالتليفون. ثواني، اريد اشوف الباب، اني مالي علاقة. هاي الباب، لحظة، هاي الباب ولكم. Okay، ستيكين وخشبتين، حلو حلو حلو. Stick موجود. موجود. شنو اقصد؟ خل اسوي stick. دقيقة، انا اصلا عندي ستيكين، ها اربع ستيكات. wow امير، wow، اربع ستيكات وهاي اربعة ستيكات. ما له علاقة، ادوس قبل على الباب، ما له خلق هذا يظل يعلق. okay، هنا boom، هاي الباب. طبعا راح اسوي هنا ثلاث بلوكات حتى يصعدون، وهسه نحاول نجيب seed. يلا ولك seed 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 seed، يلا seed يلا. اقول انا عندي بال inventory وقاعد يجمع يعني. wow امير، wow، طب والله اوقف، خل اشوف منو يجي بال seed. تصدقون حتى ناسي، لا اتوقع بس الدجاج يجي بال seed. شو السالفة؟ okay، هسه هو حتى الدجاج وينه يا اخي؟ قابل حتى لو دجاج. دجاج، اين انت يا دجاج؟ ماكو دجاج. قبل شوية كان اكو خرفان هنا قد لاما. هلا، لامتين لامتين، شلونك لاما؟ شكرا جزيلا، هاي بداية السنة، اشكرك اشكرك. قلت له شلونك لاما كلبه؟ او حبيبي والله. منو يجي بيكم بال seed؟ منو يجي بيكم؟ تتجي؟ شنو هو مو بعينك؟ تعال بابا، seed، شبي seed؟ شو انت مو بعينك seed مثلا؟ تعال اخذ seed ولك، تعال تعال. منك منك، شلون اظل ادفع بيك؟ كيف والله تصير تنجح الخطة؟ يلا يلا يلا، هناك هناك هناك، okay هناك، يلا امشي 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 امشي. شو وقت توصل؟ امشي امشي امشي، تعال. هو شنو بكيفك انت تروح؟ تعال يا كلب. اريد دجاج دجاج. مو هذا الابيض؟ وردة، nice. ذولي انتو خليتونا اشتبه، عبالي دجاج. حبيبي والله. okay، دجاج دجاج، خرفان، كله خرفان خرفان، شلاب، بقرة. وقف، كيف هذا؟ بقرة تجين تجين ب seed؟ بقرة بقرة، ليش رحتي؟ تاخذي seed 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 وتسيد. دجاجة جتني تركض من بعيد. والله بس الدجاجة شريفة بيكم يا لبسزية عليكم. تعال دجاج، تعال حبيبتي، تعال باعي، اذا ما تجيبين بيض ابتلي بيج، فهمتي؟ يلا امشي يلا بابا. والله بس الدجاجة بابا تركض تركض وراي ع seed، بلكت الله. هاي البقرة هم قاعد تركض وراي على مود الدجاجة. هلو با الزومبي، با ال skeleton. لا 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 لا، دجاجة ابقى. يا creeper creeper كلب. خلنا نام وانا اعلمكم، خلنا نام. اذا ما اخليكم تنشون شوي، اصبروا اسويكم تكة اليوم. صبر صبر. okay. نروح نجيب غراض بسرعة. seed seed، حلو، هذا seed هنا موجود. seed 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 seed. تعال، وين الدجاجة؟ بس لا ماتت، بس لا ماتت، بس لا ماتت. اريد دجاجتي، انا ما علي. هذيك وياها. حلو، دجاجة حبيبتي، صبري لي صبري لي، خل اخذ الغراض. wow يا التعليق، oh my god. هاي دجاجة، ماكو بعد واحدة ثانية من نامة؟ للأسف ما اتوقع. يا اخي شو التعليق؟ يلا على كيف على كيف على كيف. okay، تعال هنا وتعاي دجاجة دجاجة، يلا تعال. اتوقع قاعد تلحق وراي مو؟ Yep، تلحق وراي يا اخي. والله الدجاجة شريفة، بس انتوا دبسزية، خرفان وبقرة دبسزية. يلا هاي شوف شلون تلحق وراك، لو تطير تلزم لها سيداية واحدة. شنو قيمة السيداية بالقاع؟ تعال حبيبتي تعاي. شنو هاي؟ احد فشلنا. لم تزبطوا معنا. ولك وينك؟ حلو، دجاجتين صاحت صاحبتها. يا عمي والله انت شريفة، امشي امشي وراي، اليوم كاثرچن لحد ما تصير السنة الجديدة، يعني سنة كاملة انا كاثر بيچن. تعال تعال، اصعدين اصعدين، خلاص هاي الحظيرة باسمچن، لا تخافن انتن. انت الاخ شو ما تردين؟ شو المضرطة هاي؟ شو المضرطة هاي؟ نرجع لل server، نرجع لل server، ولا يهمكم ولا يهمكم. Your المدري شنو، wait، what؟ شنو هاي؟ Come on man، come on. ايش دا يصير؟ هاي صدق كذب؟ اشوف شنو السالفة وارجع لكم. Okay، صارت اكو مشكلة وحبيبي والله ما قاعد اقدر ادخل ال server، ما ادري ليش. والله من قد ما لعبنا وتليفون صار جمرة، فاكيد يعني. Okay، الساعة هسه و56 57 دقيقة، يعني حرفيا راح ندخل السنة الجديدة، وانا اريد ادخل السنة الجديدة وياكم، ف راح انتظر بعد كم دقيقة. ايوه، ما ادري شنو، والله ما ادري. المهم ننتظر بعد. طبعا الناس كلها قاعدة ما ادري شنو تفجر، ما ادري طق، ما ادري شنو احتفال شي صروبه. والله حبيبي والله. So okay، هاي صار 58، راح ندخل السنة الجديدة سوا يا اعز ناس بالكون كله وافضل ناس. والله كانت نص ساعة تقريبا راح تصير من الونسة ال full. So 58، 11:58. يا اخي الدقايق، اخر دقايق بالسنة تمشي بطيئة بطيئة بطيئة. والله هذا العالم هم ما اقدر ادخل عليه نفس الشيء، اتوقع لان التليفون حمى. Okay، هاي شنو هاي؟ يلا ولك يلا، ما تخلص بعد، شنو من دقيقة هاي؟ Okay، ايش يصير؟ اكيد اتوقع قاعد يسمعون صوت الطقطاقات اللي برا. طبعا اذا قدرت هسه راح اطلع واصور لكم اياها واحط لكم اياها بالفيديو. So 11:59. Okay، طلعني من اللعبة هم، ما ادري ليش، جهاز حمى، بس اني ماكو، مصر انه ندخل السنة الجديدة سوا، ما لي علاقة، اني ما لي علاقة، ندخل 2024 سوا. 11:59، 11:59. طبعا راح اطلع هسه، بس خل تصير 12 وانهي الفيديو واطلع اصور لكم لقطات للسما اللي احترقت حرق هسه برا. Okay، 11:59، 11:59، يلا اخر دقيقة من هاي السنة. ما تخلص اخر دقيقة، اخر دقيقة ما ناوية تخلص. اوش. Okay، كل عام وانتم بخير، وان شاء الله يا رب هاي السنة كلها افراح وما تشوفون اي شر ان شاء الله واي شيء مو حلو بهاي السنة. والله هو الصراحة يعني انا طلعت مثل ما قلت لكم وقاعد اصور، بس حرفيا بس صوت. Okay، ما ادري اذا الصوت قاعد يبين هنا بالتليفون او لا، بس الصوت كلش عالي يعني. Come on man، شو الحظ الخايس هذا التعبان؟ من انا اريد اصور كل شي ماكو، السما فارغة، بس الاصوات عبالك رمي يمي، طا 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 طا. حبيبي والله هذا حظي بعد، شو اسوي؟ So okay، خلوكم ويا الختامية، bye bye. So okay، بس لين وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى عجبكم، لا تنسون من like والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. كان وياكم اخوكم امير، peace. اكيد راح اطلع اصور لكم هسه، ما اكيد ما ناسي. So مع السلامة.